تعال صير راسي، تعال. مع شوية ملح. بدك شي حبيبي؟ هلا انت ليش بدك تاكلي اللي فيها مي؟ في اللي ما تركي لي فيهم ما في مي، ما في بدون مي، كلهم مي. وينه؟ ما شفت لي علبة؟ ما انت اعطيتيني هي يا عمري، مو انت اعطيتيني اياها بايدك. لكن بتعرفي شغله، اعطيني علبة ثانية. شو؟ اعطيني علبة ثانية. طيب معناته انا ما تحط لانه صغيرة هاي ما تحط لي كثير معناته انا. شو ما حط كثير؟ انا هذا لألي، لأمي هذا، انا بدي اكله انا وامي. هذا جيبي في طول، اعطيني لك انا اخذ مونجارو عم بموت عم بشرب. ما بدي كله، انا ما بدي. عم بموت. شو صار كل رمضان قاعد بالبيت وقال عم بيموت عم يجوع، حلا مع السماء، حلا معه. قاعد بالبيت. حماتي جاع لك طون؟ لا لا لا. حدا بده يطنطن معنا شيء؟ جاع بالكم تطنطنوا؟ كان لازم شيل المي عنك عنه ولا انا غلطان؟ لا بتصير ناشفة. قولوا المي هي مي، ما بيعمل شيء، هذا كله صحي ابن صحي. حط لنا هيك شوية ذرة. قطع في الذرة. قطع البندورة يا عمي. قطعيها قسميها بيني وبينك. شوي. ها حط لنا شوية مايونيز. قطعة صغيرة كبيرة شلون بدك إياها؟ ها؟ بدك مايونيز؟ بدي. okay. بس ليش ال diet؟ أنا ماني عاملة diet. أنا بعرف حطوا لي إياها، مالي خبر في diet. يلا يلا. هين السلطة. هي صحن هيك خفيف هذا لطيف، بدي اكل ما نقدر وما بدي اطحن معدتي خبز كرمال الله، كل هالعذاب، الله يفضح عين مونجارو ما فيك تتخيلوا، معناتها هلا الجرعة الجاية اذا باخذها شو بصير فيني بعمل هيك؟ والله عن جد والله ليش عملوا حاسس هيك ماني مزبوط، ما بعرف شو الاحساس. حتى ما مرتاح، ما بعرف كيف. شو اشرح ما مرتاح. بلشت تأثيراتها، انتم عم تفكروني قال اعملوا لها اعاده، لا ما بدي اعاده دراسة نظامية. نظامية؟ شو بدك ملح؟ اعطيني هذا. لا لا ما بدي ملح، هو بيجي لا بيجي. طيب حمض. شوفي مكتوب على امها وينها؟ مكتوب عليها مي وملح. حمض ايه بناخذ لنا شوي، طيب الحمض. شوي بس ها. شو مين حاططها هيك؟ ليش حاطين هيك؟ هذا مستخدم حمض كثير. حسستني طالع. في انا ما حكيت شيء. انت ما هيك كنت بدك تقولي؟ دقيقة انا انسي، انا انسي انسي، انت ما كنت هيك عم تقولي لي. لا كان بدي اقول لك جيب لي حليب انت كامل دسم بتحب تشرب مع الكوكتيل، ما عندي منه. بلع، انت قلتي فواكه. إيه فواكه شلون؟ في خلاط يعني بتشتغلين بلا حليب بالفواكه. لا مو طيب بدون ما يكون في. اخ مشكلة. والله طيبة كثير. جربوها. انا هيك هاي بحبها والله، هاي بالليل اذا هاي ما يعني مي لا زيوت لا شيء، ما في نظام صح. شهاني عليها وكل بعملها. طيب الملح ما كثير، المي مي wow معقول لازم نكب المي هذه؟ انا باكلها والله، انا بحب اكل المي موجود ناكله.